طب انا اقول لك حاجه بقى، تعالوا نغني عربي كلنا مع بعض ما دام فيها كده. يلا اوكي، هتقولوا ايه؟ نغني حلوه يا بلدي. يلا يلا. عارفه حلوه يا بلدي؟ عارفين حلوه يا بلدي؟ سمعتها. عارفاها ركخانة؟ حلوه يا بلدي نو دي جميله، هتيجي معاك. يلا اتفضلوا. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع لك يا بلدي، وأفضل دايما جنبك على طول، وذكريات كل اللي فات حلوة يا بلدي، قلبي مليان بحكايات حلوة يا بلدي، أول حب كان يا بلدي مش ممكن أنسى يا بلدي، فين أيام زمان قبل الوداع. خلاص لحسن هتخشوا في نأسف لبشاعة الصوت، احنا بنغني بقلبنا يا جماعة وبإحساسنا. طب قول بقى انت، قولوا حاجة بقى. طيب احنا نقول حاجة بقى، يعني بما انكم غنيتوا أغاني وطنية احنا نتكلم برضو عن غني أغاني وطنية. احنا بنهزر بس في مصر لأ. ما شربتش من الها، طب جربت تغني لها، جربت في عز ما تحزن تمشي في شوارعها وتشكيلها، ما مشيتش في ضواحيها طيب ما كبرتش فيها، ولا ليك صورة على الرملة كانت عشطت في موانيها، دور جواك تلقاها هي الصحبة وهي الأهل، عشرة بلدي بتبقى نسيانها عالبلموسة، يمكن ناسي لإنك فيها مش وحشك ولا غبت عليها، بس اللي مجرب وفارقها قلبي الدنيا مفيش بعديها، إن غبت بحن لها وانسى الدنيا واجيلها، وان جيت انسى تفكرني بمليون ذكرى لقلبي شايلها. الله يا حبايبي، احنا اسفين على صوتنا بس صوتكم ما شاء الله، احنا بنهرج كتير بس وفي احساس كمان. لا لما نتكلم عن مصر يبقى نتكلم صح. ده مصر ولا حب الحقيقي؟ لا ده مصر هي الحب مصر الحقيقي، مصر هي الحب الحقيقي طبعا. طب قولي لي بقى انتوا الحب الحقيقي بتاعكم، يلا اتفضل قولي بقى الغنوة. Средь богатств наших россыпей, средь лесов и полей, нам даны, чтобы счастливы стали дети детей, чтоб гордиться Россией, вольной волей дышать над просторами синими, вечно красивыми жизнь продолжать. Ради счастья, счастья нашего, средь ромашковых лугов, Петр князь с женой Февронией завещали нам любовь, день семьи, любви и верности. برافو ريخانة. طب ممكن بقى يوليا تترجم لنا الغنوة كانت ايه؟ يعني
أغنية دي بتقول أن بلد حلو قد إيه وبنحب بلد قد إيه وحلو ووردة والحب كل حاجة حلوة الحاجات الجميلة اللي في بلدكم روسيا. شوفي إحنا متفقين أن فعلا روسيا بلد جميلة، مصر بلد جميلة، إن شاء الله يا رب العلاقة تكون جميلة دايما ونعمل كاس عالم جامد قوي قوي إن شاء الله إحنا الاثنين يا رب. إن شاء الله نورتونا يا بنات، we love you very much. Thank you. Hehehehe